احاديث ضعيفة، صح؟ كل الاحاديث مال الفضائل بكل الكتب تقع ضمن اوديه الاحاديث الضعيفة والمكذوبه. وكذلك فضائل فاطمة عليه السلام، فضائل خديجة، ها؟ لان مرويه عن الشيعه، ومعروف الشيعي لا يقبل من الشيعي القوي. زين، وفي فضائل بقية الصحابه ايضا في رواه شيعه. فضائل بقية الصحابة مرويه، فضائل بقية الصحابة مرويه بطرق سنيه، والسني غير مبتدع. ولا موجودة ايضا من طرق الشيعة ايضا، رواه شيعه ايضا موجودين. بالعكس، هاي تعتبر نقطة صالحه للصحابه، لان الشيعي اللي يكرههم يمدح بيهم، هاي النقطة من صالحنا. ها، يعني هاي من صالحكم تقبلوها. اذا شيعي هسه حاليا انت مثلا شيعي، اذا تمدح بعمر بن الخطاب رضي الله عنه، هاي من صالحي. اي زين، واذا سني، لحظة لحظه، واذا سني يروي فضائل اهل البيت صلوات الله عليهم؟ اذا عندك جيب لي سند سني كامل ورواية صحيحه فضائل علي بن ابي طالب اقبلها، ما عندي مشكله، احنا ما نريد نظلم الرجل، لكن خلينا نبدي موضوع يزيد والحسين، ممكن نبدي؟ مو انت اطلقت فرد مساله، والمسالة ما اطلقها قبلك احد، انه كل الفضائل، كل فضائل علي بن ابي طالب عليه السلام في صحيح البخاري رواتها شيعه، صح؟ اي، رواتها شيعه، اذا عندك رواية بسند سني جيب لي اياها وناقشها، ما عندي مشكلة. زين. سيدنا، هذا السند اذا نعم، ابو كريم، تفضل. حدثنا محمد بن، يلا سجل هذا الحديث في صحيح البخاري، قل لي منهم اللي بشيعي. حدثنا يزيد، دقيقه. اسمعني، سجل عندك، سجل عندك الان، يلا سجل اول اسم، حدثني محمد بن بشار. دقيقه، ليش ابتعدتوا عن الموضوع؟ خلونا عن حسين. هذا الموضوع، هذا حديث في البخاري في فضيلة الإمام علي ضعفه، يلا. لا، أنت قلت اللي فيه شيعي، هاي فضيلة ما بي. صقر صقر صقر، جاوب على السؤال، هذا الحديث في البخاري اللي شيعي من صقر. إذا ما شوف، أنا أعرفك أنت منو، وأعرفك وين تصعد ويا فرانسوا وغيرهم، بس أنا الحج واحد محترمك، خليني محترمك، اسمعني اسمعني اسمع، أنت قلت أي حديث في البخاري فضائل علي فيها كلهم فيها تشيع. هذا الحديث: حدثني محمد بن بشار، حدثنا غندر، حدثنا شعبة عن سعد قال سمعت إبراهيم ابن سعد عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وآله لعلي أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى. يلا ضعف هذا الحديث. احنا الان حوارنا عن هذا الحديث، ضعف، يلا. يزيد، اعطينا رقم الحديث، اعطينا رقم الحديث. الحديث في صحيح البخاري الجزء 7 91 في اسلام 3503، يلا. دقيقة، وبالاثناء بين ما اطلع الحديث خلينا نناقش. هذا على الشاشة اذا تريد تشوفه بالشاشة. 3503. هذا اللي في اسلام ويب على هذا فتح الباري. صحيح البخاري، البخاري هذا مو بحث علمي. صحيح البخاري الجزء السابع 91 3503، يعتمد على نوع الطبعة، هو هذا. يلا انت مبين عليك عندك معلومات في فضائل علي بن ابي طالب وضعفتها راسا، يلا ضعف هذا. دقيقة، لما اطلع الحديث خلينا نناقش حسين ويزيد. لا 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 لا، ضعف الحديث اول، يلا. دقيقة، ليش خايفين من موضوع حسين ويزيد؟ لا لا، انت قلت فضائل الامام علي في البخاري كلها شيعه، ضعف، تجيب لي شيعي من هذا. سجل، ليش خايفين؟ ما خايفين والله ما خايفين، اليوم حتسمع جلد عمرك ما سامعه. اي. لا تسمع جلد والله، تسمع موضوع. حديث المنزلة اتحداك، يلا. انت فتحت الموضوع، انت فتحت الموضوع. اذا تريد تنتظر ونقدم غيرك الى ان يجي غيرك، يلا تريد تنتظر روح طلع الحديث. محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سعيد عن سعد قال سمعت إبراهيم بن سعد عن أبيه قال قال النبي صلى الله عليه وآله علي أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى. يلا أنت، يلا سيدنا نقدم غيره. أبو عائشة، اللي يطعن بالبخاري شنو حكمه؟